بركنا الله يا أخوانا وسلم يا مرحبا وبكنا لو فرض الله يعني لو جاء فرض ان اولادك كل واحد يمسك الحجر لانه مفتحر لكن خفيف انا اعرف انما انت حجر لا تفتح ولا تضر ولكن اذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك فقبلك سبحان الله وبحمده بركنا الله يا أخوانا وسلم يا مرحبا وبكنا لو فرض الله يعني لو جاء فرض ان اولادك كل واحد يمسك الحجر لانه كله مفتحر لكن خفيف انا اعرف انما انت حجر لا تفتح ولا تضر ولكن اذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك فقبلك سبحان الله وبحمده
Sabah şehri olarak tasvir وشرفنا خير مسرور ونجم ذا سند يقسميت وليقل sabah şehri olarak tasvir وشرفنا خير مسرور ونجم ذا سند يقسميت وليقل مدد التسبيح وتأدي شريف ولا